السلام عليكم الاخوات، كيف بقيتو؟ مزيان؟ كنتمنى من الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدموا عصير بسيط وسهل بزاف ديال pamplemousse مع الليمون وخيزو. هاد الفاكهة لذيذة بزاف، كتجي واحد العصير ديالها كيجي رائع بزاف. هانتوما شفتوها كيفاش دايرة، يعني ورخيصه. يا بنادم يستغل الفرصة في هاد الوقيته هادي، الوقت ديالها كتكون رخيصه، ما بين 5 حتى 6 ديال الدراهم كيلو. بنادم يستغل الفرصه، يدير شليضات بها، يدير عويصيرات فيها، بزاف د الحويجات زوينين. كنتمنى من الله يعجبكم الفيديو. غادي نقشروها، هو كاين اللي من الداخل تيكون حمر على هذا الشكل اللي كنقي دابا انا، كاين اللي كيكون عادي وهو شوية مر، هذاك الشيء باش الناس كيتجنبوه، ولكن زوين وصحي ولذيذ. العصير ديالو كيجي زوين بزاف، ودرتو مع الماردارين، مع الليمون العادي الصغير. الا كان الليمون الكبير تقدروا ديروا جوج ليمونات مع هذه، راه كبيرة تبارك الله، pamplemousse كبيره. داكشي باش الا كان عندكم النافيل تقدروا ديروا جوج نافيلات، الا كان الصغير تقدروا ديروا حتى ديك 10 ديال الحبات صغارين. كنقشروه مزيان، كنحيدوا ليه ديك الجلفه البيضاء ديالو، وكنحلوه عاوتاني الا كان شي عظومه ولا شي حاجة لداخل كنحيدوها له. خيزو احسن حاجة يكون داك الموسكال مزيان الحلو باش كيجي زويون في العصير. هانتوما الاخوات كيجي رائع، يعني هذا ما مرش دقتو هكاك تيتكل، تقدي تاكلو بوحدو، ما فيش داك المروره بزاف. يعني دابا الوقت ديالو تيكون لذيذ. هذا الخيزو عندي درت انا 3 ديال الخيزويات، ودرت 10 الحبات ديال النافيل العادي ديال المانداري العادي. هذا المسكل مزيان، ما حيدت له لا قلب لا حتى شي حاجة، غير غسلته مزيان وحطيته. ودرت شوية التمر، ديك 7 ولا 8 ديال التمرات الا كان متوفر. اللي كيعجبو السكر يقدر يدير سكر. انا رطبت داك التمر قبل راه شي ساعة تقريبا ولا اكثر، باش عولت باش غادي نوجد العصير. رطبته هو الاول، درته في الزليفه ديال الماء، غير الماء، ودرته في الترفيتور باش ما يعذبكوش في الطحين. كتكونوا كطحنوا كيطحن ما كيبقاش باين. واصلا كنصفيو هذا العصير، ما كنتو غتشوفوا تتبعوا الطريقة ان شاء الله معايا باش تشوفوا. صافي ها العصير ديالها نتوما، التمر ديالنا نتوما شفتوا فاش كتطحنوه، فاش كترقدوه قبل كيولي رطب بزاف. صافي غادي نقطعوا المنظرين ديالنا على هذا الشكل، نقيوه حتى هو ونحيدوا له ديك الجلفه البيضاء من الداخل وكلشي. درت هنايا 2 ديال دانون Gervais، تقدروا ديروا بنان، ديروا ديال البنان اولا ديال البنان اولا ديال ال vanille، ولا تقدروا تستغناو عليه، تقدروا تستغناو عليه. تقدروا ديروا Perlé فيه السكر حتى هذاك كيجي زوين. المهم دانون بغيتو ديروه ما بغيتوش ديروه ماشي يعني مهم، ولكن تيجي زوين حتى هو، كيجي le goût ديالو واعر. هانتوما شفتوا الاخوات، حقاش دابا الوقت ديالو فيه الماء زوين، ما تيكونش داك المروره فيه مجهده. كنتمنى من الله تجربوا، ما تمنعوش عليكم هاد الفرصة. ودابا رخيص في السوق، موجود بزاف ورخيص، قلت لكم من 5 حتى 6 ديال الدراهم، ما غاليش بزاف. بنادم يستغل الحاجة تكون رخيصة وتكون موسميه، الموسم ديالها بنادم يستغلها يشبع منها وياكلها وهي طرية زوينة. صافي كنديروا ال pamplemousse شوية لحقاش كبيرة ما نديروهاش كاملة، نديروا خيزو، نديروا الليمون ديالنا، نديروا شوية ديال التمر، غنديروا واحد دانون Gervais خلاص راكم شفتوه. وغنديروا شوية التمر، ما نديروش كامل، نديرها نصفي داك الماء ديالو، غادي نديرو حتى هو ديري شوية، لحقاش هادي غنقسمها على 2 3 ديال الاجزاء، ولا احسن حاجة ديروا غير شوية. انا درت يطرو الماء الاول، هذا كندخل فيه انا يطرو ونص ديال الماء، كيعطيني حتى ل 3 يطرو. انتم غادي تشوفوا 3 يطرو، داك الغراف الكبير كيهز لي 3 يطرو ديال العصير، و3 ديال الكيسان عامرين، يعني تقريبا راه حتى ل 4 يطرو كيخرج لك الماء، وكنصفيو تيجي لذيذ ما جاري ما حتى شي حاجة. نتوما غتشوفوا ان شاء الله. كنتمنى الله من الله يعجبكم، وما تنساوناش تضغطوا على زر الاشتراك وديروا لنا like. صافي طحناه وغادي نحطوه عاوتاني نصفيوه، كنديرو في شي اناء كبيره. نتوما راه كيتطحن، انا ما بغيتش ندير فيه الماء في الاول، الا درتو فيه الماء ما كيتطحنش بزاف، تنديرو غير بوحدو كنطحنو، وعاد من بعد كنبقى نزيد الماء. هانتوما هي في صفينا، حنا بدينا كنصفيو هنايا، كنصفيو كيبقاو دوك الشوائل الاخرين راه ما كنلوحهمش، كنعاود نطحنهم. اللي بغى يصفي، اللي ما بغاش يصفي ماشي ضروري، المهم السلاطه تصفية ضروري، صح العصير كيتصفى كيجي زوين احسن. هانتوما يعني ما كيضيع في، ما كنضيعو حتى شي حاجة، ما كتضيع، كلشي كيتعاود يتخدم. كنعاود نديرو في ال mixeur، انا كنديرو غير في ال hachoir، كنعاودو نديرو في ال mixeur وكنعاودو نزيدو له شوية الماء ونطحنوه. حنا خدامين حتى كنكملو كلشي. صافي انا زدت الطحنه، هذاك الشيء اللي شاط عليا، داك الشواد اللي شاط عليا درتهم، زدت الخيزو، زدت الليمون، كنبقاو هكا حتى كنكملوا العصير ديالنا، تيجي لذيذ. لا بالنسبة لا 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 ان شاء الله لسيد رمضان الابواب، ولا بالنسبة للصيف، ولا حتى بلا رمضان بلا صيف، يعني بنادم في هذا الموسم، في هاد الفاكهة الموسم ديالها دابا موجودة، بنادم يستغلها وياكلها. هانتوما الاخوات انا طحنت داكشي اللي بشاط ليا على فاش كنت كنصفي. صافي انا زدت الدانون الثاني، درت غير جوج، تقدروا ديروا غير واحد، تقدروا ما ديروش كاع. الشاو بدا كيطحن، واخا يعني ما تكثروش الماء بزاف، ما تخرجلكمش ولا hachoir من الجناب، hachoir ولا Moulinex ولا اي حاجة عندكم، المهم طحن اللي طحن مزيان وصافي. هانتوما الاخوات راني كنصفي هنا، كطحني وكتسالي كتخوي وكتزيدي عليه، تديري في الماء في ال hachoir، تزيد الماء في ال hachoir، كنزيد له الماء في ال hachoir وكنعاود نصفيه حتى كيصفى لي مزيان، وثاني داكشي اللي بغا كنعاود نطحنو وصافي. ما كياخذش منك بزاف الوقت، وفي نفس الوقت شي حاجة زوينة. اللي كيكون في الشبكة لتحت كنعاودو نحيدوه. عصير منعش وصحي، تقدروا ديروا السكر، اللي كيبغي السكر يقدر يدير السكر سنيده داكشي 5 4 المعالق، واللي ما باغيش كيستغنى على السكر يديروا بالتمر اولا يديروا ولا يشربوا هكاك، يعني المروره ديالو ما خايباش، المروره ديالو ماشي مر لديك الدرجة اللي ما يعني طايب زوين، المروره ديالو زوينة مقبولة، يعني كتشرب يعني ما تحسوش بها. صافي انا نتوما شفتوا دابا غادي نعاود نطحنو، صافي كنزيد له شوية د الماء وكنعاود نطحنو وكنعاود نصفيه. صافي حتى كنكمل العصير ديالي على هاد الطريقة هادي. ها العصير ديالنا وجد، تشربوه بالصحة والراحة، كنتمنى من الله يعجبكم. هانتوما خرج لي هاد الكاس كيهز ليا 2 يطرو، 2 يطرو ونص تقريبا، وعمر لي 3 الكيسان، يعني تقريبا راه 4 يطرو ديال العصير، ودرت فيه يطرو ونص د الماء، يطرو ونص اللي دخلتي، يعني بغيتو تزيدو تجريوها.